انا راح نقول لك زوج كلام، انا من اليومين هذا ما نزيدش نتكلم كاع. علي بن شيخ كيدرسوا باش يوقفوه وكيدرسوا باش يسدوا قناة الهداف. علي بن شيخ نص فيكم غادي يقول لك لا، علي بن شيخ راه هضر شي هضره ما هياش على البطولة ديالهم وعلى داك العصا والروينه اللي كتنوض عندهم، وعلى والنص غادي يقول لك حنا عارفين علاش بغاو يوقفوه. والحاجة علاش بغاو يوقفوه راه باينة، لانه هضر هضره زوينة على بركان وقال لهم ها الناس اللي كيلعبوا كره، ها الناس، لان ديك المرة شحال هذيك كان كيهضر هضره زوينة على المغاربة، هو قال لهم انا ما غاديش نعاديهم، انا اش بيني وبين، انا نحترم المغاربة دوك جيراننا وكذا. واستضفوه واحد المرة وتلاقى شخصيا مع الرئيس تبون، تما بين ليه زعما ان خصك تنوض معانا ضد دوك الناس اللي من هوك وكذا. اجيو نشوفوا اش قال بعد هذا الضجة اللي نط عليه، وبرلماني كاع خرج كيقول لهم راه هكا ما هكا. انا راح نقول لك زوج كلام، انا من اليومين هذا ما نزيدش نتكلم كاع على العنف، تكلمت منذ سنوات وسنوات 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 حتى عييت من العنف. اليوم ما نزيد، من اليوم رضوان ما نزيدش نتكلم على العنف. ان شاء الله برك l'assemblée générale هذه تقولوا لنا شكون اللي يسير في l'assemblée générale وعطيونا المهنة تاعهم واش كانوا يخدموا. ال football normalement les footballeurs، puisque ال football ولا ماشي les footballeurs، انايا من العنف ما نزيدش نتكلم عليه، و même مازال الخير لقدام ما نزيدش نتكلم على pas mal de choses، c'est tout. دابا راه قالوا ليه انت كتهضر لنا على العصا اللي كينوض في البطولة ديالنا، على العنف، على هما ماشي داكشي اللي على بالهم. هما ما بغاوش علاش يهضر هضره زوينة على المغاربة، علاش ديما كيهضر هضره زوينة على المغاربة، علاش المغاربة كيحترموا هذا السيد هذا. خصكم تفهموا علاش. ندوزوا لفيديو اخر سمعوا. كاين الناس اللي سمعنا يقولوا انا زقاولي بزاف ناس ما داير حبس التليفون هذايا، يقول لك حبسوكم من la chaîne. اسمع، mais واحد قلت له مين انت راك تنوم يا سيدي حبسوكم la chaîne، والتليفونات اللي داروهم التليفونات اللي داروهم انت تخمم اللي يحبسوه كي دايرين faute grave، يقول حوايج ماشي ملاح ضد البلاد، حاجة مانيش عارف، bien sûr في حقهم يحبسوا لان الدولة راهي تعسف لهذا الباب. ولكن اللي يتكلم على المنكر ولا يتكلم على التفرقة، نعطيك مثال واش هو التفرق بين X و Y. Par exemple كاين فريق، اي فريق في الجزائر يحضر مده شحال، سمانه، 10 ايام، 15 jours، والفريق الاخر اللي en face يحضر كانا، والفريق اللي حضر حط اموال، حط وقت، حط كذا. دابا هو كيناقش على اساس انه وقفوه لانه هضر على الروينه اللي نايضه دابا في البطولة ديالهم، راه نايضه الروينه عندهم في البطولة. راه انا صدفة دخلت اليوتيوب لقيت واحد الماتش ديال شي بسكره وشي حاجة، دخلت لذاك ال live في يوتيوب كنهبط في les commentaires كنلقى راه ما كاين غير نايضه بينا. قلت غادي نهبط نلقاهم بلا كيتناقشوا كره الفريق ديالنا، هل نقاط الضعف، هل القوة، ما كاين لتحت غير يعني مقسمين بزاف، هما بزاف بزاف، شحال من ولاية كل واحد كيدافع على الولاية ديالو، كل واحد كيجدر الاخر. ندوزو لفيديو اخر. واش مازال كتيقوا البكا ديال هادي؟ اجي نشوف واش كاتبين هنا. منين تبغي تبكي حيدي بناتك كيضحكوا والناس كتموت. تبكي على عمرك الساعة يكوني المرة وقاده وخرجي فلوس وعاوني الناس بركة ما يا يكمع ديال الحوز، يكمع على الحوز. خليني نبكي على ولادي المغاربة، خليني نبكي على ولادي المغاربة. لا لا لا، تقلب باش تلعب لنا على الوتر ديال العاطفة. دابا هي كتضرب ديك الوتره ديال العاطفة. الناس خص يعيقوا، الناس خص يعيقوا. لقيت حتى وحده كانت كطلب لهم كتقول لهم عاونوني باش الدوايات ديال ولدها الله يشافيه، ولكن فاش كيصيفطوا لي الناس في التيك توك النط هي كتصيفط السبوعه لواحد اخر اللي خص يفتحوا تحقيق واش داير معاها ليد، واش راه شي حوايج. اقسم بالله الا خصنا العقل. عرفتي فاش تجي السوشيال ميديا طفي داك القلب، طفي داك الحنيه، طفي داك هذا، واخا يطلقوا لك موسيقى ديال الحزن. راه كيلعبوا دابا غير بالموسيقى ديال الحزن وشوية كذا وصافي انت كتذوب. مسكين هذاك، مسكين هذيك، غنعاونوها. خدم العقل، العقل. انا معكم بروحي، انا معكم بقلبي. ايوا ما قلتيش فلوسك، كي شريتي دار ب 80 مليون عاوني بفلوسك. وفينا هما الفلوس ولا هما علاش كتبكي؟ هما علاش كتبكي؟ بارك الله. وحتى البكا باين بلا مصطنع. سمحوا لي مريت شوية. ندوزو لفيديو اخر. استقبال فريق نهضة بركان في قسنطينة. مزيان. انا راه شوف، راه اللي زوين زوين، اللي خايب خايب. انا راه ماشي جاي هنا باش نكذب ولا. استقبال زوين. ولكن سمح لي ديك الزخرفه اللي اللور ديال شو حتى وجوه اللعابه راه ما تيقينش ولا ما تيقش. الا استمر هذا الشيء هكا راه مزيان، تستقبلوهم مزيان، تحترموهم في ال terrain، الشعارات اللي ضد المغاربة ولا ما تقولوهمش راه مزيان، راه مزيان. انا اللي مزيانه كنقول لكم مزيانه. مرونة عند الكراغله، اقسم بالله الا زنزان على خوه. عرفتي علاش؟ لاعبين البطولة ديالهم، طليت دابا على البطولة ديالهم راه ملعوبه. وفاش كيلعب شي فريق هكا قاريا كيحبسوا في ذاك النهار، هما لا لاعبين. غريب والله. صافي يعرفوا بالله ما كاين ما يديبانيو في هذا الماتش. شو وجوه اللعابه بركان شوبوا الحياة. تحياتي لسيد سميتو البحيري. البحيري شو صافي سير. البحيري هو والحكام، الا مشى يطلب شي حاجة يعطيها ليه الحكم في البلاصة. السيد ما كيكذبش. فكرني بواحد اللاعب، شكون اللاعب اللي بحال هكا؟ لا ماشي جريندو، كاين واحد داز، واحد نسيتو. وداز عندنا واحد هنا في هذه المدينة راه ما عرف فين خرج، واحد الاستاذ باللحيه كيسمع الكلام الطايح، تخسر الهضرة كيقلب الدورة كيمشي يبعد. واحد الاستاذ باللحيه ما كيهضر لا مع حكم ولا ان ال milieu، وكيطحن ال milieu. كنلعب معنا في الفرقة استاذ ديال ال physique، كيسمع الكلام النابي كيخوي. عجبني زعما كيفاش كيفكروا كذا. وما لعبنا مع واحد الفرقة وحدين فيهم واحد شوية ديال العياقه ويبغيو يتضاربوا وكذا، طاكلا عليه واحد، المهم قصحوه شوية، ناض زاد تبعوا الاخر، شو الاخر ضربوا وقصحوا وتبعوا ويدفعوه هكا. كيشوف فيه هذاك بولحيه عالم عالم عجبنا. عاد جاو دوك المصدين اللي عند هذا كيحيحوا عليه. شو جاو اللي بحالو. اما جايد عند السيد راه كيسمع غير الكلام ما هواش كيخوي. استقبال زوين. احنا شوفوا، احنا راه والله ما طالبين منكم لا الطبو لا التمر والحليب لا الورد، غير الاحترام. واش عقلتوا فاش خليتوهم في المطار صاحبي 6 سوايع ولا شحال؟ حشومه حشومه تخلي واحد في المطار 6 سوايع، حشومه. دابا مزيان، اللي زوينة زوينة نقولوا زوينة، هذه زوينة الا بقات هكا. المحمد كيضرب عليكم الزريعه ولا اش كيضرب؟ محمد ياك ما هما اللي عطاوها لك رد البال. لقيتيها وتاكل حتى انت. واش اللي لقيتيها وتاكل؟ الله يهديك. ندوز الفيديو اخر. والصراحة انا ما كنتيقش الاخوان، نهار صافي يستمروا في هذا الشيء نتيقوا، صافي نقولوا راه صافي راه زوينين. ما تروحش العراق والله غنحبوك، ما تروحش العراق عمي تبون، بلاد مازال تحت اجك عمي تبون، ما تروحش العراق بعد اي واحد، ما تروحش انت، المهم ما تروحش انت عمي تبون، تعيش ما تروحش العراق، تعيش تعيش والله غنحبوك. راه عراقي هذا غادي يجاوبها. عم تبوش لا تروح للعراق. تبوش عم تبوش عليك الله تبي لا تجي. عم تبوش احنا هنا اخر كله تشريف. تحياتي للشعب الجزائري الحب، نحبكم والله نحبكم، العراق يحبكم من الشمال للجنوب. هنا احنا ناكل تشريب، تشريب هذا كله شحوم ماليه مال طلي. فتبوش رجال كبير صعد عنده الضغط وما لنا حيل، يعني خاف يصير بيه شيء. وهاي هذا شعبكم، هذا محبتكم، محبتكم التبوش. طبوش كلشي على طبوش. راح 50 سنة ما تنسونها، راح تقرعون روسنا تخلونا نعتزل من التيك توك. هادو كيقول لي ما تمشيش للعراق. العراق دابا كتزوقوا باش يجي زعما بغاو يديروا ليه شي حاجة، اش بغاو يديروا به؟ عرفتي العراق اقسم بالله لا قلب قلب قلب، دخل اليوتيوب، دخل les vidéos، دخل جوجل، دخل هذا، قلب على العراق قبل من داكشي اللي وقع ليها في ايام صدام حسين. عرفتي كي كانت العراق؟ عرفتي علاش ردموها هكاك؟ كون خلاوها راه ما عرفت فين كانت غادي توصل. واش التسعينات ولا 2000 ولا، ودايرين واحد الطوبيسات اللي كيمشيو في الكابلات في السماء، مازال الصين ما دارتهمش، مازال ما فهمنا حتى لعبه، ما غادي تفهم حتى ملي تدخل على ديال العراق، ديال انت العراق 1990 ولا ديال العراق 2000، وكانت هاربه ما عقلتش شكون عام، كنت كنقرا في quatrième فاش نزلت على امريكان، وفي واحد الليلة راني صبحنا الصباح قالوا لك راه شدوهم صافي، راه داك العسكر ديال صدام راه باعوه، خواو به الصباح نيتو قرقبوا عليهم صافي وطوقوها وشدوها. عقلت شكون عام، كنت كنقرا في quatrième، انا quatrième الجوجه ديالي دوبلت فيها. دوزو الفيديو اخر. السلام، انا مع بلادي ظالمه ولا مظلومة؟ كثرت الاخبار على بلادي ما كيهمنيش، ما كنتسوقش، المهم اي حاجة مع بلادي ضروري. رصات شي سفينة، استقبلوا شي سفينة، دعموا شي سفينة، انا مع بلادي. ما استقبلوا شي سفينة، ما جات لا سفينة، صدق داكشي غير كذوب، انا مع بلادي. انا معاك، انا بحالك، مع بلادي ظالم او مظلوم، مع بلادي من طنجه للكويره، خاوه خاوه بيناتنا، المغرب اولا وثانيا وثالثا وعاشرا. بلادي دعمت شي قضية، دعمت شي ثورة، معاها، دعمت شي حاجة، حركة ولا شي حاجة، انا مع بلادي. بلادي ما دعمت حتى شي حاجة، انا مع بلادي. اي قرار داتو بلادي انا مع بلادي. اي حاجة شافتها بلادي بانها مصلحة للوطن انا مع بلادي. تماما. كنخدم غير براغماتيه، اي حاجة في مصلحة بلادي انا معاها، واي حاجة داروها المسؤولين في القرارات ديال بلادي انا معاها. جابوا شي مسؤول خايب، حيدوا شي مسؤول خايب، داروا شي مسؤول زوين، داروا شي مواطن ولا شي مسؤول صالح، انا مع بلادي. تماما. كانت بلادي اخبارها خايبة، اخبارها خانزه، اخبارها معفونه، اخبارها كيف ما بغا يقولوا اي واحد في هذا العالم، انا مع بلادي. كثروا الاخبار الزوينة وشكروا في بلادي وكل شيء على بلادي، هادشي ما كيغير والو، انا مع بلادي. هكا خصنا نكون، ما نكونوش كنتقيدوا، ما نكونوش بحال القطيع، غير فين ما صقنا شي واحد ونمشيو تابعينه. المهم انا مع بلادي في السراء، في الضراء، في الموت، في الفرح، في العزاء، في ما عرفتش، في الانتصارات، في الهزائم، في الفيضانات، في الزلازل، في الانجازات، في المشاريع، في التظاهرات العالمية، في التنظيمات العالمية، في اي حاجة كيف ما بغات تكون، سلبية ايجابية، انا مع بلادي. انتهى تماما الامر. تماما. ندوزو لفيديو اخر. هذه خدمة نقية، برافو على ايقاعات الفولكلور القسنطيني. نادي نهضة بركان المغربي يتلقى ترحيب كبير عند وصوله الى مطار بوضياف بالجزائر. نتمنى باش هذا الشيء يستمر، نتمنى باش ما ديروش هذا الشيء غير في الاستقبال، ديروه حتى في المقابلة وقبل المقابلة وبعد المقابلة، تطردوهم الناس سالمين غانمين. راه هذا الفريق راه هو دابا اللي فيه الضو في المغرب، وحاولوا لنا على الدراري اسيدي. راه الحاجة اللي زوينة انا كنعترف بها زوينة، اللي خايبة خايبة، استقبلوهم مزيان. دابا ما غاديش نقول لك لا ما استقبلوهم مزيان، ايوا ديروا عقلكم الكراغله، هكا غادي تكونوا، هكا تكونوا نحترمكم وتحترمونا وتغلبونا بكره ولا نغلبوكم بكره وصافي. علاش غادي تبدا تجيو حلوا الحدود، نجيو للمراركه، عطيلو البانون. عمركم ما سمعتوش الجماهير المغربية كتسبكم؟ الوعي، وعاو شوية، وعاو شوية. ندوزو لفيديو اخر. اليوم في عود نديفلوبيو ال football. ها علاش وقفوا علي بن شيخ بحال هاد الهضرة؟ اسمع. اليوم في عود نديفلوبيو ال football، كل دقيقة او القجع او القجع، وحنا البعج اللي عندنا ماشي القجع، عندنا بعج حنا في ال football، كل دقيقة القجع القجع، لا ينتهى بروحه ولا يخدم لبلادو بصحته، بصح حنا ما كنتش تخدموا لبلادنا ونعسوا او القجع طلع. عندنا نهتر فانا بالقجع، انا نهتر président اللي يجي لازم يديفلوبي les football، صح. انا يسمع رشوة لازم يروح، لازم يروح، كلشي راك وراك. على هاد الهضرة، على هضره زوينة كيقولها على المغاربة. داكشي باش ما حملوش وكيتسناو ليه حتى طاح في الفخ ديال شي روينه كانوا داروها الفرق الجزائرية بيناتهم، كاينين نوضوا شي صداع ولقاو ليه الطريق. والله يهدي ما خلق. الاخوان وصلنا لاخيره الفيديو، تحياتي لكم، ديما مغرب من طنجه الى الكويره، السلام عليكم.